بعض العلمانيين يا فضيلة الشيخ. ما دام قلت العلمانيين يبقى فيها الرد، خلاص تتكلم تقول ايه بقى؟ العلماني يعني ايه؟ الذي يأخذ بأسباب الحياة قبل أن يأخذ. ومن الذي قال أن الدين منع أن تأخذ بأسباب الحياة؟ يمشط مناكبها وكلوا من رزقه. من الذي قال هذا؟ حينما يتكلم الله عن العلم يتكلم عن مطلق قضية علمية نافعة في الوجود، ما قالش حلال وحرام بس. اقرأ إن شئت قول الله: ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها. ده اسمه إيه؟ نبات. نعم. خلاص. فأخرجنا به إيه؟ ثمرات مختلفا إيه ألوانها. جنس إيه ده؟ جنس النبات يا أخي. الثمرات نعم. جنس النبات. وبعدين ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. جنس إيه؟ الجماد. الجماد. الله. ادي نبات وادي جماد. ومن الناس ادي الانسان والدواب ادي الحيوان. يبقى اجناس الوجود كلها جت ولا ما جاتش؟ نعم. فيها حكم حلال ولا حرام؟ لا. انما يخشى الله من عباده العلماء. اي في هذه الاشياء. فلنسقط كلمة العلمانيين ونقول أن هناك البعض يقول أنه لا يوجد عالم متخصص للفتوى والدعوة الإسلامية. ده سمكري على السباك، واحد مختص به السباك اللي يمسح الجزم، واحد مختص به. انت هتعمل الدين ده مالوش حد خالص. عقلي ولا عقلك اللي يحكم فيها بقى؟ ما دام علماني بقى تتكلم عقلك. عقلي ولا عقلك؟ أي عقل؟ طب هات عقول الحضارة كلها تجدها نازلة ببعض إيه؟ يبقى إذا ما اتفقش العقول، يبقى لازم حد يحكم القضية الحق بإيد واحدة بس، عشان ما نختلفش ويا بعض. وبعدين أفرع العقل بقى البحث في التكنولوجيا وبحث في الأرض وبحث في أوفر العقل ما شغلوش فيه. أما إذا كنت قاعد في الأوضة دي والجرس ضرب، كلنا نتفق ولا ما نتفقش ولا نختلف؟ كلنا نتفق على معقول واحد، وهو أن طارقا بالباب. في اختلافنا فيه دي؟ لما ندخل في التصور بقى نختلف. انت تقول ده راجل، انا اقول لك ده ماشي، ده نزيه، ده عايز يموتنا. قال لا، خليك عند التعقل ودعه ينبئ عن نفسه. مين انت؟ هيقول انا فلان وجاي عشان كذا. انت لا تعبنا ولا اخترنا. نعم. نعم. انما عايزين يتعقلوا الله. يقول لا، انت تتعقله ولا تتصوره. نعم. لانك لو تصورته ما ينفعش يبقى اله. ده مخلوق له وهو الروح، مخلوق لله وهو الروح اللي بتدير جسمك ده كله، اللي لما تخرج منك يبقى نمه. أنت لم ترها ولم تسمعها ولم تشمها ولم تلمسها، فكيف لا تدرك مخلوقا لله وتريد أن تدرك الله؟ يا أخي قلة أدب. العلمانيين طب ومين العلماني ده بقى علماني بقى بعد كم سنة؟ بقى علماني كده ويقعد يفصل المسائل بعد قد إيه يعني؟ كثير. بعد سنوات. قد ايه يعني؟ سنه كم سنه يعني؟ 50. لا يا اخويا خليه 25. نعم. ومن يحكم حركته قبل ان يملك ال 25؟ منين بقى اجيب له واحد يعني؟ طب انا عايز فضيلتك تضع تعريف من هو العلماني؟ ليه؟ العلماني ايه هو اللي يقول؟ هو العلماني هو الذي يريد ان يعزل دين الله عن الحياه. ما فيش حاجه اسمها دين. شامل الله على كيفه. هذا العلماني. لكني أشاهد ناس في كثير من المجالات متمسك بدينه ويقول أنا علماني. ما كذب ولا تحصل. ده ضد الدين 1000 مرة. يعمى ولا يشوف قاعد متدين. هؤلاء أسرفوا على نفسهم ويريدون أن تكون قضية الدين كلها قضية كذب، لأن لو كانت صدق هيروحوا في داهية. هل كلمة علماني بهذا المعنى مرادف لكلمة الشيوعية؟ لا الشيوعية دي هي مرادفة للشيوعية. لا، الشيوعية مذهب اقتصادي. مذهب اقتصادي.
ملوش دعوه بينهم. لكن المذهب الاقتصادي اللي فسد عليه المساله كلمه دين انقياد لقوات خفيه، وهو عايز. ولذلك انت لو بدات الشيوعيه تقوم تجد الشيوعيه قامت ضد مين؟ ضد الأديان. لا، ضد الرأسمالية الأول. ضد الرأسمالية وانتهت ضد الأديان. خلاص؟ نعم. طب ضد الأديان، هات لي كنيسة يهود انهدمت في روسيا، وهات لي مسجد ولا بيعة نصارى سلمت، يبقى ده دليل على إيه؟ مخطط. ها؟ مخطط. مخطط. الأصل فيه يهودي، بدليل ما جاش ناحية كنيسة، بدليل ان الحزب كان 387 خلاص، ما فيش منهم غير يهودي الا 7، الحزب المركزي، وكلهم يهود. نعم.